سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وغص الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وغص الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. سبيل فعند الحوض ري أنت هاد وصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي السلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام. उससे बड़ा बदनसीब कौन होगा जिसे अल्लाह दे और वो खर्च न करे। 82 दफा कुरान में आया है खर्च करो खर्च करो खर्च करो, सखी बनो। अल्लाह की सखी से दोस्ती टूटती नहीं और कंजूस के साथ दोस्ती लगती नहीं।